السلام عليكم مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم من جديد في القناه ديالكم عقارات بوركنا. كما دائما تنوعدكم عروض شيقه وعروض في المتناول الجميع، وكذلك دائما تنبغيو نقدم لكم واحد العروض بواحد الجوده في التصوير والجوده كذلك في الشرح باش يفهمنا الصغير والكبير، وهذا الشيء كامل تتطلب واحد المجهودات في الخفاء. فقط مشاهدينا الكرام تنتمنوا الناس اللي اول مره تيشاهدوا هذه القناه ما ينساوش انهم يدعمونا فقط غير بلي زابوني باللايكات بلي كومونتير ديالهم باش هذه القناه تشجعنا اكثر الى كبرات باش نجيبوا لكم بزاف ديال العروض في مختلف المناطق او في مختلف الاحياء اللي كاينه في مدينه مكناس، وعلاش لا في مدن اخرى. اذا هذا الشيء اللي تنطلبوه منكم مشاهدينا الكرام، وكذلك الناس الاوفياء لهذه القناه اللي ديما تيتبعونا خارج الوطن او داخل الوطن تنشكرهم بزاف. وكذلك من هذا المنبر راه توحشنا الناس ديال برا فريمون، بزاف الناس تيهضروا معنا ليلا يعني ومساء وصباحا تيهضروا معنا في الواتساب، ولكن الغالب الله ما كايناش شي وسيله باش يدخلوا، وان شاء الله كل توخيره فيها خيره. يصبروا راه العروض متوفره والشقق ان شاء الله متوفره على الجال باذن الله، فقط يدخلوا راه غادي نوجدوا لكم عروض غزيولين بهذا المعنى هذا. اذا مشاهدينا الكرام اليوم جبت لكم واحد العرض زوين، وتا في الثمن اتونسيون سمعوني مزيان، حتى في الثمن راه منخفض. هذا العرض ربما الناس اللي متبعاني ديجا جبتو لكم واحد 3 شهور ولا 4 شهور، تباعت شي حاجه ومازال شي حاجه، وكذلك اليوم جبتو لكم من نفس الصفه ولكن مختلف شي شويه في الثمن. اذا تبعوني اكثر باش تعرفوا الثمن والموقع، وكذلك الناس اللي ديجا عارفين هذا العرض هذا راه كاينه مفاجاه في الثمن، والثمن راه جد مناسب بالنسبه للمساحه ديال 140 متر والموقع حي انسي واحد. بطبيعه الحال الاعوام الاخيره مشاهدينا الكرام هذا الحي هذا عرف واحد التطور كبير وعرف واحد الاقبال كبير على الناس اللي تيبغيو يسكنوا في هذا الحي، حيت بطبيعه الحال هذا الحي تيعرف واحد النقطه جغرافيه زوينه في مدينه مكناس، يعني جميع المرافق قريبه له، يعني جاي في الطريق ديال الخرجه ديال مكناس، قريب له مرجان، قريب له الديكاتلو، قريب له مثلا اتقداو مدارس فيه، المدارس العليا فيه بحال لينسام بحال اليو اس تي. اذا عليها عرف واحد الاقبال كثير مشاهدينا الكرام. اذا نزيد اكثر نقربكم على هذا العرض، واسمحوا لي علاش طولت عليكم بهذه المعلومات هذه، فقط بغيت نعرفكم اكثر على المعلومات اللي تنعطيكم بشفافيه ووضوح، وهذا هو الشعار ديال عقارات بوركنا. اذا كما تشوفوا هذا العرض هذا راه كبير، مساحه ديال 140 اللي عطاتنا ما شاء الله كما تشوفوا في لونطري، عطاتنا هذا فقط سيجور، يعني سيجور وقبلته جوج صالونات، صالون بلدي وصالون رومي. وقبل هذا الشيء كامل هذه العماره مشاهدينا الكرام علاش عطاتنا هذه الفصاله في الشقق ديالها، حيت هذه العماره اوبوزي، يعني فاس خداتو شقه وفاس واحد اخر اللي غادي تشوفوا معايا خداتو شقه واحد اخر، وبيناتهم لاسونسور كما تشوفوا، وبيناتهم لاسونسور والدروج والسطح. وفقط المجموع ديال السكن اللي كاينين هنايا، يعني الشقق اللي كاينين في هذه العماره فقط يعني 8 ديال الشقق، 4 على الضفه الاولى و4 على الضفه الثانيه. اذا عماره فيها جوج واجهات، وعطاتنا ما شاء الله مشاهدينا الكرام شقق اللي تيتوفروا على شراجم 4 زائد بالكو على برا. اذا هادشي كامل مازال تشوفوا معايا بالتفاصيل. ثمن ابتداء من 70 مليون، الثمن ديال هاد الشقق مشاهدينا الكرام ابتداء من 70 مليون، وبعض الشيء قابل للنقاش. شحال هذه كنا جبنا لكم ب 76، دابا جبتو لكم مشاهدينا الكرام ب 70 ابتداء من 70. اذا تنهضر على الكاتريام على التروازيام على الدوزيام على البروميام وقابل للنقاش. اذا تبارك الله عليكم مشاهدينا الكرام، طولت عليكم شويه سمحوا لي، دابا غادي ندخل في التفاصيل. اذا على البدايه عندنا بيبان ترك، يعني بيبان بلاندي كما تشوفوا، على واحد لو كوان مخبع كاين طواليت اللي بلديه بطبيعه الحال هي هذه، وكاين دوش وطواليت ولي فاسك كما تشوفوا. هاد الباسكات هما اللي تسمعوا مشاهدينا الكرام انهم لي فاسك او السانيتير ديال الكوكياج، ها هو الناس اللي ما تعرفش ها هو الكوكياج، وها هو الكوكياج باش تعرفوا، يعني هذاك الديزاين ديال الكوكياج عليها تيقولوا له السانيتير ديال الكوكياج. عندنا هنا المرايا كما تشوفوا بالديزاين ديال البصمه، وكذلك هنايا الدوش راه كبيبر كما تلاحظوا، راه كبيبر الدوش مواصفات عاليه الجوده بهذا المعنى هذا. هنايا عندنا واحد الفاسك ميبلي، هذا الفاسك هذا اللي تيخلي حتى الضياف ما يدخلوش لي طواليت الا كان الانسان انه بغى يغسل يدو. هنايا كما تشوفوا راه جاي في واحد لو كوان، وهنا تيبقى لنا سيجور
وقبلتو جوج صالونات. مساحات ديال الصالونات راه كبيره، خصوصا هذه البلديه هذا، وكل حاجه بالزواقه ديالها بالنسبه للبلافون. بالنسبه لنوعيه الجليج اللي عندنا مشاهدينا الكرام، راه عندنا النوعيه ديال الكومباكتو، وفي البيوت عندنا الباركين. شوفوا ما شاء الله، يعني الخدمه نقيقيه، مساحه كبيره والفصاله زوينه. هنايا مشاهدينا الكرام تيبقى واحد لو كولوار، هذه هي الفصاله اللي انا براسي تتعجبني. تيبقاو الصالونات معزولين، تيبقاو طواليطات والدوش معزولين، وكذلك تيبقى الاتقار ما بين البيوت، وكذلك الكوزينه تتكون هي الوسط ديالهم. بالفعل الكوزينه هنايا هي الوسط ديال هذه الفصاله هذه، يعني الصالونات حداهم الكوزينه، والكوزينه كذلك حداهم البيوت. هنايا مشاهدينا الكرام غادي تشوفوا معايا المطبخ. المطبخ راه بون ايكيبي، يعني كما تنقولوا بيان ايكيبي بمعنى الكلمه. هنايا كاينه بلاصه الثلاجه، هنايا بلاصه الميكرو اوند، هنا الفرن الكهربائي راه راكب، كاين البلاك، كاين كذلك لاغوط، وكاينه هنايا بلاصه لافيزي كما تشوفوا لانستالاسيون ديالها. اذا غادي يبقى لنا البالكون. البالكون هنايا مشاهدينا الكرام فيه الانوكس بعدا، وفيه لانستالاسيون ديال ماكينه الصابون كيف العاده والشوفو. اذا تبارك الله الكوزينه مليحه زوينه غزاله في نفس الوقت. غادي تشوفوا معايا ثلاثه ديال الغرف. الغرفه الاولى هي هذه الغرفه هذه تطلع على لاكور، كما تشوفوا راه جليج باركي. عندنا هنايا البلافو زويقات سامبل، وهذا هو اللي دائما تنركز عليه، لكن ما احسن من السامبل. عندنا البيبان مزيانين، بوانيات مخدومين على حقهم وطريقهم. وعندنا الغرفه الاطلاله اللي على الشارع هي هذه الغرفه هذه. للذكر جوج غرف فيهم لي بلاكار، وغادي تشوفوا معايا تبارك الله حتى المساحات ديالهم كبيره. هانتوما كما تشوفوا لي بلاكار هنايا كوليس مغلفين من الداخل بطبيعه الحال بالام دي اف. وهنايا تتبقى الغرفه الرئيسيه. هذه الغرفه الرئيسيه فيها هي دوش كبير، يعني هي الدوش شوفوا شحال المساحه ديالو شحال كبيره. هذه فقط معنيه بالغرفه الرئيسيه. وعاد تيبقى لنا البيت النعاس بهذا المعنى هذا، والبلاكار ديالو يجيب الناموسيه ديالك فقط. اذا مشاهدينا الكرام، هذا العرض هذا اللي تشوفوا معايا هو عرض ممتاز بمساحه كبيره وبثمن جد مناسب، موقع حي انسي واحد. حي انسي واحد القريبه للمدرسه ديال المهندسين او القريبه لمقهى سرايا. اذا مشاهدينا الكرام قربنا النهايه ديال الفيديو. تنشكركم وتنشكروا على الوفاء ديالكم لهذه القناه، وشكرا بزاف لي زابوني اللي ولاو حاليا تيتزادوا بزاف على حكم الثقه ديالكم فينا. واخا ما تلاقيتوش بينا، ولكن انا حاس بكم تثقوا فينا وتثقوا في البرودويات ديالنا اللي تنقدموها لكم بشفافيه ووضوح، وهذا امر طبيعي. يعني كما تيقولوا الناس القدام، يعني حنا الحمد لله مسيرين في هذه الارض هذه. اذا اليوم الدنيا وغدا الاخره. اذا الانسان الا دار شي حاجه يتقنها، والحمد لله تنديروا الحاجه وتنحاولوا نتقنوا ونديروا ما جهدنا باش نوصل لكم بشفافيه ووضوح. وشكرا بزاف بزاف على التتبع ديالكم حتى هذه اللحظه هذه الاخيره.